على تل الغدير الصمت غاية، ونرفع عن الربهن باية باية، جف يعني الهداية وجف طبع بيه ما ادري شلونه، ها في طبع رايه، بحيث البعض حسده وحيدره هواي، وينتظرون طه اشتع نهاية، ووصاهم محمد لا يخلفون رايه وما يحرفون الرواية، ولن يعلم الغيب بظهره شي يصير، قدمها النهاية على البداية. يسلم عليكم الله يقول جبريل، اللي يحبني يتخذ حيدرنا آية، اللي يحبني يتخذ حيدرنا آية.